بسم الله السلام عليكم. دونك ان شاء الله غنبداو ديرنيير اكزرسيس في لا ريفيجي ديالنا بيان سور في لونغ سي. اوكي بيان دونك على بركه الله نبداو. écrire un programme en langue C qui permet de jouer à Morpio. Bien, donc bien sûr واحد الجو سميتو Morpio. tout simplement الهدف ديالنا في هذا الاكزرسيس ان نصاوبوا هذا الجو. اوكي يعني نقدروا نلعبوا بيان سور في هذا الجو. بيان دونك tout simplement Morpio هي هذه كيكون باغ اكزومبل فيها x et o باغ اكزومبل يعني كيكون فيها جوج ديال الرموز x et o كيلعبوا فيها جوج ديال لي جوور. اوكي يعني تو سامبلومون كيفاش كتربح بيان سور اغلبيه غيكون عارفه مي نوريكم كيفاش كتربح. بيان سور تو سامبلومون باغ اكزومبل غناخذ باغ اكزومبل بروميير جوور غنسميه جي 1 كيلعب باغ اكزومبل ب اكس. اوكي يعني النوطاسيون ديالو هي اكس. و باغ اكزومبل جوور 2 لا نوطاسيون ديالو باغ اكزومبل هي باغ اكزومبل او. يعني تو سامبلومون كل واحد كيلعب مره. اوكي يعني باغ اكزومبل اكس غيلعب هنا après غيلعب او ici après x ici etc. دونك تو سامبلومون كيفاش كيكون الربح تو سامبلومون كيكون سوا لي لين يعني يكون نفس الرمز في اللين. اوكي يعني هنا اولا هنا اولا هنا اولا في نفس الكولون يعني ici كوم سا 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 اولا تو سامبلومون في الدياغونال. الدياغونال هو هذا دياغونال. دونك سي لون اخر باغ اكزومبل هذا سوا الدياغونال سيتادير هذا اولا الدياغونال لانفيرس سيتادير هذا. متفقين يعني بحال هكا كتربح. اوكي بيان دونك بيان سور هادشي بيان سور ماشي شي حاجه صعيبه يعني ديرو غير جو موربيو كيفاش كتلعب دونك كتعرفوا كيفاش. اوكي دونك الهدف ديالنا بيان سور هو نصاوبو بيان سور بروغرام كيدير لينا هاد الخدمه. بيان دونك لاحظوا معايا كيفاش انا الفكره ديالي تو سامبلومون انني غنديكلاري واحد الماتريس دو طاي 3 فوا 3. اوكي بيان دو طاي 3 فوا 3 ماتريس دو طاي 3 فوا 3 غنانيسياليزيها بزيرو تو سامبلومون يعني غنانيسياليزي توت لي زيليمون اللي كاين في هاد الماتريس بزيرو زيرو زيرو زيرو. اوكي وغناسوسي 1 بالنسبه للبروميير جوور و 2 بالنسبه للدوزيام جوور. اوكي سيتادير نلعب مثلا الجوور 1 تو سامبلومون غترومبلاسا 1 في هذيك البلاصه اللي بغا الجوور. اوكي و بيان سور غندير تو سامبلومون لي نومبر ديال لي لين لي و لي كولون اللي غيبدا من 1 جوسكا 3 يعني 1 2 3 كذلك اللين 1 و 2 و 3. مي بيان سور فاش غنديرو غنخدمو بالماتريس ديالنا راه كيبداو بيان سور لي زانديس من 0 يعني سيتادير انا بيان سور فاش الماتريس ديالي غتبدا من 0 1 2 غير باش انا نسهل على التيزاتور نافيشي لي واحد 2 3 مي غندير بيان سور ديكريمونطاسيون غيكون بيان سور 1 هو 0 2 هو 1 اي بيان سور 3 هو 2. متفقين دونك هذا هو الهدف ديالنا. دونك ننتقلوا للبروغرام ونبداو بشويه بشويه ايطاب باي ايطاب. بيان دونك اول حاجه تو سامبلومون غنديكلاري واحد الفونكسيون اللي غترسم لي بيان سور بلاطو دو جو يعني البلاطو اللي غنلعب فيه. اوكي دونك باغ اكزومبل غتكون دوتي فويد. اوكي غنسميها بيان سور بلاطو جو. دونك بيان سور كندير تيب 6 باسكو بيان سور مخصنيش ندير لي سباس. اوكي دونك بلاطو غنسميها باغ اكزومبل جو بلاطو جو. اوكي بيان سور البارامتر اللي غتاخذ ماتريس. اوكي دونك تو سامبلومون لاحظوا معايا كيفاش غنديكلاري الماتريس. لاحظوا هما عطاوها لي هنا ايسي خص نديكلاري كوم سا. اوكي يعني تو سامبلومون ام كندير لي كروشي باغ اكزومبل نسميها ام كندير لي كروشي كنخليهم خاويين الاولين لي كروشي الثانيين كنكتب فيهم لا طاي بيان سور ديال لي نون او لو نومبر ديال لي كولون سيتادير 3. بيان ابخي تو سامبلومون شنو غادي ندير غنديكلاري باغ اكزومبل واحد دو كونتور اي و جي. اوكي بوين فيرغيل ابخي غنافيسي بيان سور كيفاش غنافيسي كتب الترتيب بغيت يكون بحال شي طابلو تافيشا ليا. دونك غندير واحد البرانت اف غتفهموا بيان سور هاد لافيشاج. باغ اكزومبل غندير مثلا شحال ندير هنا تيريبل 6 يعني موان 1 2 3 4 5 6 7 8 باغ اكزومبل. دونك نديرو 8 ولا كان خصني نزيد دونك نزيد. دونك ندير واحد روتور على لين ici واحد روتور على لين ici بوين فيرغيل. ابخي تو سامبلومون غنستعمل البوكل ديالي فور. اوكي فور اي ايكال ا 0 اي بليس بليس اي انفيريور ستريكتومون ا 3. اوكي وفي الانتيريور ديال البوكل غندير بوكل اخر. اوكي فور وغندير بيان سور دوزيام كونتور سيتادير جي ايكال ا 0 جي بليس بليس جي انفيريور ا 3. وي و نو بيان
لاحظوا معايا مزيان. دونك تو سامبلومون اشنو غندير؟ شوف معايا شنو قلت لكم هنا. جي 1 سيتادير 1 في الماتريس، جي 2 سيتادير 2 في الماتريس تو سامبلومون. اشنو غندير؟ غنقول لي تو سامبلومون بعدا غندير واحد برانت اف، غندير واحد البار فيرتيكال برانت اف بيان سور باش نديرو بحال على شكل طابلو. اوكي بيان سور بار فيرتيكال كوم سا بون فيرغيل. ابخي غندير بيان سور واحد تيست ديالي اف تو سامبلومون لا كان ام دو كوا اي جي ايغالا 0. دون سو كا غتافيتشي لي اسباس، يعني برانت اف يعني غيتافيتش ما يتافيتش والو، سيتادير غندير اسباس. اوكي يعني كوم سا. اوكي ابخي نفس الشيء غنشوف واش ايغالا 1، سيتادير هاد الماتريس غتاخد سوا 0 سوا 1 سوا 2 تو سامبلومون. الا كانت ايغالا 1 دونك غتافيتشي لي تو سامبلومون اكس، ولا كانت بيان سور ايغالا 2 افيتشي لي باغ اكزومبل او. دونك ايغالا 2 افيتشي لي ايسي او. متفقين بيان صاي. ابخي تو سامبلومون غندير واحد لين، يعني غنسد بيان سور الطابلو ديالي، يعني نديرو هنا في سميتو دونك بحال هذا برانت اف. وقبل بيان سور غندير واحد وتو، دونك غندير واحد البار فيرتيكال كوم سا. اوكي بيان. دونك نتيستيو هادشي بيان سور نجيو نديكلاري واحد الماتريس دونك انت ام فوا 3. بيان سور غانينيسياليزيها، عرفنا كيفاش نينيسياليزيو بيان سور. بروميير اكولاد كيكون بيان سور لي لين، لاكولاد وسط لي كولاد يعني كنديرو فيهم لو نومبر ديال اللي في كل لين. اوكي وكنسيباري بيناتهم بفيرغول، وي ولا فيرغول ايسي فيرغول ايسي. كل لين فيه 3 اليمون، يعني باغ اكزومبل هنا غيكونوا 0.0.0 ici كذلك 0.0.0 ici كذلك 0.0.0. هادشي بيان سور تعرفنا عليه عافاكم ما نبقاش نرجع ليه. اوكي بيان. ابخي تو سامبلومون غنابلي هاد الفونكسيون هادي اللي سميتها بلاطو. اوكي وغنابليكي على بيان سور هاد الماتريس ديالي اللي سميتها بيان سور ام. اوكي بوان فاغيل. غير باش نشوف بيان سور لافيشاج كيفاش غادي يكون. دونك ندير ليكزيكسيون. دونك تري بيان لاحظتوا معايا بحال سميتو غنقص واحد تيري ب 6 ايسي، جاتني تيري ب 6 ايسي دونك غنقص واحد تيري ب 6 هنا تيري ب 6 هنا. دونك نعاود ندير ليكزيكسيون. اوكي دونك لاحظوا معايا تو سامبلومون بيان سور هادي باغ اكزومبل انا بغيتها تجيني هنا في الميليو شويه، يعني نسيباري شويه الدغوات ديالي يعني لي ميليو. دونك تو سامبلومون ندير واحد ليسباس ايسي 12 3 4 5 6 7 8 9 et 10. Ok donc 10 11 12 13 14 15 par exemple هاد l'espace هذا غنديرو كذلك ici و bien sûr هنا. دونك نعاود ندير ليكزيكسيون نشوف فين خاصني ندير ليسباس ici كذلك. دونك يعني بقى لي هادو خصني نديرهم تما ليسباس، سيتادير غنديرها ici غندير واحد برانت اف وندخل كيما نكتب ليسباس ديالي. اوكي بوان فيرغول بيان. دونك لاحظوا دابا الطابلو كيفاش غيتافيشا. دونك بيان كيف ما بغيتو تافيشي تري بيان صافي. يعني هذا هو البلاطو اللي غنلعب فيه. بيان تو سامبلومون لاحظوا معايا باغ اكزومبل ايسي درت لك ام باغ اكزومبل 2 2 وصوا باغ اكزومبل 1 سيتادير كوا شنو غتافيشا ليا في هذيك الكاز غتافيشا اكس وي ولا ها هي غتافيشا ليا اكس اكس. متفقين يعني بحال هكا غنلعبوا. اوكي باغ اكزومبل درت لك مثلا هادي وعطيتها باغ اكزومبل اكس غندير باغ اكزومبل اكس باغ اكزومبل 0 0 2 دونك هنا عطيت 2 دونك تو سامبلومون غتافيشا في هاد الكاز شنو غيتافيشا ليا او. اوكي دونك لاحظوا معايا ها هي او. اوكي يعني في لين نيميرو 0 وبيان سور الكون نيميرو 3 مي بيان سور في لي زاستون في لافيشاج ما غنقولش لي عطيني لين نيميرو 0 غنقول لي 1 2 ولا 3 ومن بعد ندير بيان سور ديكريمونطاج هادشي بيان سور غتعرفوا عليه. دونك نحيد هادي بيان. دونك بيان سور شحال غنلعب من مره تو سامبلومون لاحظوا معايا مزيان لي جوور كاملين غيلعبوا 9 فوا يعني 9 المرات 1 2 3 4 5 6 7 8 9 يعني غتلعب لي الجو الماكسيموم غتلعب لي بيان سور الماكسيموم 9 فوا. اوكي يعني تو سامبلومون نستعمل واحد البوكل وايل. هاد وايل باغ اكزومبل غندير ليه واحد الكونديسيون ديالي اللي هي على باغ اكزومبل واحد باغ اكزومبل سميت تيست. اوكي سي تيست بو تو سامبلومون انفيريور ا 9 دونك في هاد الحاله عمل لي نديرو انفيريور ايكال 9 ونجي بيان سور نديكلاري هاد التيست ونينيسياليزي باغ اكزومبل بي 1.
اوكي بوركوا باسكو بيان سور باش ندير 9 فوا يدار لي الافيشاج. اوكي دونك تيست سوا 1 فين بول فيرغول. ابخي تو سامبلومون لاحظوا معايا شنو غندير في الانتيريور ديال هاد وايل غندير واحد البوكل فور. اوكي فور دونك هاد فور علاش غندير فور تو سامبلومون ديك نفس لي ميساج اللي غنافيشي للجوور نيميرو 1 غنافيشيهم للجوور نيميرو 2. هذاك الشيء بيان سور غندير هاد البوكل فور يعني غندير واحد الكونتور اي ايكال 1 اي بليس بليس و اي انفيريور ا 2. اوكي بيان دونك في هاد الحاله بيان سور نجي نديكلاري اي ايسي فيرغول اي يعني الكونتور اللي غنستعمل. دونك شنو تو سامبلومون شنو نقول ليه باغ اكزومبل غنقول ليه مثلا برانت اف افيشي واحد الميساج برانت اف باغ اكزومبل ici نقول ليه الجوور دونك joueur numéro 1 par exemple donc joueur numéro par exemple numéro I يعني 1 ولا 2 donc ندير comme ça واحد اونتي سلاش ان فيرغول هنا ici متفقين بوان فيرغول. ابخي نقول لي مثلا دوني لو نومبر ديال او لا لو نيميرو ديال لين دونك برانت اف دونك ندير هاد نقول لي باغ اكزومبل دوني le numéro de la ligne soit 1 2 ou 3 يعني يعطيني 1 2 ولا 3 صافي بيان. دونك نحيدو هادي اسباس نديرو الفيغ بيان سكان اف غنخزنو باغ اكزومبل فواحد الفاريابل نسمي باغ اكزومبل ال دونك ال هنا نجي نديكلاري واحد ال. اوكي بيان دونك بورسونتاج دي فيرغول 1% ال. اوكي لا ميم مانيير بالنسبه لي كولون مي باغ اكزومبل سميتو غلط باغ اكزومبل عطاني نومبر 4 ولكن 4 ما كاينش بيان سور في هاد الحاله غنستعمل واحد البوكل دواي يعني ربما اليوتيزاتور يغلط اولا الجوور يغلط يسيزي لي واحد الفالور اللي ماشي 1 2 3 في هاد الحاله تو سامبلومون غنستعمل البوكل دواي يعني باش نقول ليه خاصك تعطيني هاد النومبر بالضبط عطيتيش ليا تو سامبلومون غنبقى نعطيك نفس الميساج وايل غنقول ليه بيان سور وايل سي تو سامبلومون لا كان هاد ال ديفيرون ا 1 ou là bien sûr et ou là ou et en même temps oui et c'est-à-dire la négation donc غتكون et bien sûr هاد l différent à donc de la copie هاد l هادي différent à 2 et en même temps différent à 3 غتبقى تعاود لي نفس الميساج دونك 3 نحيد هاد الدوبل امبرس. نتمنى تكون الامور واضحه بوان فيرغول عافاكم من نساوي نفس الشيء غندير مع لي كولون. اوكي نقول لي دو وايل print f donner la colonne donc colonne. ok bien soit 1 2 ou 3 bien sûr هنا غندير سي غندير واحد الفاريابل اخر نسميه سي. اوكي نمشي نديكلاري سي ici دونك هنا ici نديكلاري فاريابل اخر سميتو سي. بيان دونك دابا بيان سور خديت لين الكولون دونك اشنو غيبقى لي خصني نعمر بيان سور كوا نعمر الماتريس ديالي وي ولا دونك باش نعمر الماتريس ديالي خصني نتيستي اصلا واش بيان سور هاد الكاز مثلا لا مثلا الجوور 1 عطاني 1 والجوور 2 تا هو عطاني 1 يعني في الحاله ما يمكنش نحيد داكشي اللي لعب الجوور 1 وندير الجوور ديال الجوور 2 نو في الحاله خصني نرد البال يعني في هاد الحاله نقول لي اف تو سامبلومون لا كانت باغ اكزومبل ام اي دونك وي نورمالمون ماشي اي بوكوا ماشي بيان سور غنشوف هنا اللين والكولون يعني هنا غندير ال موان 1 c'est-à-dire L moins 1 يعني النومبر ديال اللين او سي موان 1 c'est-à-dire النومبر ديال الكولون. بوركوا كنديرو موان 1 باسكو بيان سور لي ماتريس ديما كيبداو من زيرو دون سو كا بيان سور غتشد لي بيان سور هادي بيان سور هنا الا كانت تو سامبلومون ديفيرون زيرو اولا ايكال زيرو خصها تكون ايكال زيرو باش نقدر نعمرها دونك ايكال زيرو يعني باقي ما كاين حتى شي حاجه فيها. دونك في هاد الحاله تو سامبلومون غندير ام ال موان 1 سي موان 1 reçoit quoi reçoit tout simplement i حيت باسكو يعني هاد الفور سوا 1 سوا 2 يعني تو سامبلومون غيكون باغ اكزومبل جوور 1 هو اللي لعب غادي ترومبلاسا ب 1 لا لعب جوور 1 غترومبلاسا ب 2 يعني تو سامبلومون اي غندير اي. اوكي بيان هنا بيان سور هاد الفور درتو غير باش نبقى نعاود نخدمو جوج مرات كنتمنى تكون الفكره وصلت. اي بيان سور باغ اكزومبل ايسي غندير واحد هاد التيست هادي غندير ليه لانكريمونطاسيون بوركوا باسكو تو سامبلومون تزاد لي في الماتريس يعني التيست بليس غندير لانكريمونطاسيون ديال التيست
et en même temps bien sûr بقى لي else. else c'est-à-dire bien sûr هادي il est différent à 0, c'est-à-dire déjà فيها 1 ou les deux. Dans ce cas bien sûr غنقول لي par exemple printf يعني عطاني s'il vous plaît saisir un autre choix. OK bien. Donc printf donc كوبي هذا باش بلا ما نبقى نضيع الوقت. Donc نقول لي هنا un autre choix par exemple un autre choix s'il vous plaît. OK s'il vous plaît. Bien. Retour là. OK bien. Donc bien sûr un autre choix s'il vous plaît. مي بيان سور تصوروا معايا دابا باش يعطيني يبقى يدور لي في نفس هاد الشيء تو سامبلومون غنستعمل كذلك واحد البوكل اخر باغ اكزومبل يكون do while par exemple aussi pourquoi pas do tout simplement do غنقول ليه هادشي كامل غنديرو في do. اوكي دونك نتمنى تكون الامور واضحه. سي واي tout simplement الا كان باغ اكزومبل شوا ندير واحد الفاريابل اخر سميت شوا. اوكي pourquoi pas شوا باغ اكزومبل ايكال 0 عاد تعاود لي يعني هنا ندير باغ اكزومبل شوا وسوا 0 باغ اكزومبل و ici غندير باغ اكزومبل شوا وسوا باغ اكزومبل. اوكي وسوا يعني tout simplement le point فاليو متفقين يعني tout simplement الا كانت شوا وسوا سيتادير راه عمرت سوا ايكال 0 غيعاود لي نفس هاد التريتمون هادي في اللي كاينه في هاد البوكل. اوكي يعني غيعاود لي نفس هادشي يعني ما غاديش يدوز لي الجوور نيميرو 2 الا تيب مثلا يعطي الجوور نيميرو 1 هذاك الشيء اللي بغا. متفقين بيان. دونك نتمنى تكون الامور واضحه لحد الان. بيان دونك صايي بيان سور صايي دونك بيان سور فاش غادي نعمر بيان سور سميتو كل مره نبقى باغ اكزومبل افيتشي لي البلاطو ديالي يعني تو سامبلومون غادي نعيط على هاد البلاطو ديالي بلاطو جو. بيان سور غنخرجو من البوكل فور. دونك بيان سور فين هو البوكل فور ها هو شوف لي زاكولات ديالو il est là. دونك غنخرج من البوكل فور وندير بيان سور البلاطو هنا ندير بيان سور لا ماتريس ديالي ان افيشي ان. اوكي دونك ندير ليكزيكسيون ici وي شوا خصني نمشي نديكلاري شوا كوم اونتي فيرغيل شوا. اوكي ici point virgule ضروري دوال point virgule. bien دونك لاحظتوا معايا الجوور نيميرو 1 باغ اكزومبل انا قبل بغيت نافيشي لي باغ اكزومبل الماتريس يعني فيد يعني اولا البلاطو فيد يعني هنا قبل ما ندخل في واي نافيشي ليه هادي نقول ليه بان راه تو سامبلومون ها هو البلاطو ديالي. اوكي دونك بيان سور ها هو البلاطو افيشيتو ليه قلت لي بيان سور دوني لو نون نيميرو دو لا لين سوا 1 2 3 باغ اكزومبل عطيتو 8 غيعاود لي نفس الميساج خاصو تعطي باغ اكزومبل 1 وبيان سور عاوتاني عطاه 1 دونك بيان سور غادي تافيشي لي بيان سور اكس ايسي. صافي باغ اكزومبل جوور 2 عطاه 2 affiche bien sûr normal numéro attention هنا يعني بقى تعاود لي نفس البوكل. دونك attention ici while un autre choix donc bien sûr choix égal à 1 هنا attention l'affectation attention l'affectation ici ماشي égal attention l'affectation donc نديرو l'exécution donc ضرب ما بين l'affectation و égal. اوكي دونك باغ اكزومبل 1 لاحظتوا معايا 2 دونك تافيشا même problème ميمكنش. pourquoi même problème هنا بيان سور عندنا او سكالا درنا اي وي test please c'est quoi le problème. donc bien sûr choix reçoit 0 soit reçoit 1 ici si bien sûr un autre choix donc غادي يعاود لي while là كان bien sûr un autre j'ai pas compris pourquoi ما خدمش. donc نعاود ندير l'exécution par exemple 1 2 2 oh par exemple 3 1 2 donc كاين شي بروبليم في لافيشاج مي بلاتي نشوف واش بقى يعني في لا بوكل فور ولا خرج 1 لاحظوا معايا مزيان هنا الجوور نيميرو 1 الجوور نيميرو يعني ما كيمشيش لي الجوور نيميرو 2 يعني البروبليم عندي في الفور
هكاك. دونك يعني بحال هكا كنعرفوا لي بروبليم كاينين. فين كاين البروبليم خصني نعرف فين كاين البروبليم، يعني خصني لاكولاد دو هذا لاكولاد ديال فور مزيان. دونك بيان سور وايل دونك البروبليم عندي ici. وي هنا انفيريور و ايكال باردون انفيريور و ايكال اتونسيون حيت بديت من متفقين انفيريور و ايكال. دونك البروبليم اللي لا كان هنا. دونك دابا بيان سور غيخدم. دونك 1 لاحظتوا معايا دابا جوور نيميرو 2 مي بيان سور ما دارش لي لافيشاج. بوركوا باسكو تو سامبلومون خاص لافيشاج تدخل لي ici. خصني لافيشاج ندخلها في لابوكل فور. اوكي بيان 1 لاحظتوا معايا 2 دونك تري بيان. دابا مزيان متفقين. دونك ننتقلوا دابا باش نحبسوا البروغرام، يعني تو سامبلومون خصني نتيستي شكون اللي غادي يربح شكون اللي غانيو. اوكي دونك باش نديرو بيان سور شكون اللي غانيو نديرو واحد الفونكسيون اخرى باش نسهلوا علينا الامور. باغ اكزومبل هاد الفونكسيون كتغيتورني لي سوا 0 سوا 1 سي رجعونات لينا سيتادير راه الجوور نيميرو هذاك العدد راه ربح. سينو راه بيان سور تو سامبلومون يعني غيتورنات لينا 1 سيتادير راه الجوور ربح، سينو راه ما ربحش. اوكي يعني راه باقي ما كملاتش اللعبه. Bien, donc tout simplement, par exemple, je mets un test gagnant, par exemple. Donc tu m'as bien sûr الاسماء سميو لي بغيتو، ماشي مجبورين تسميو الاسماء بحال هكا. اوكي دونك البارامتر بيان سور يكون نفس البارامتر ديال بحال البلاطو. اوكي دونك نكوبي هادي، دونك نكبر لكم شويه، دونك ندير لي زاكولات. دونك تو سامبلومون لاحظنا شنو قلت لكم هنايا. قلت لكم بيان سور يصير الربح كيفاش كيكون، سوا يكون لي لين يعني غنتيستي على لي لين، سوا لي كولون، سوا دياغونال ولا هاد دياغونال هذا ولا هذا. دونك هادشي اللي غندير. دونك تو سامبلومون نقول لي الا كان اف باغ اكزومبل هنا بيان سور باش ما نتيستيش كل على لين كل بوحدو غندير واحد الكونتور هنايا انت باغ اكزومبل اي. اوكي ونستعمل واحد بوكل فور ايكال باغ اكزومبل 0 jusqu'à bien sûr 2 c'est-à-dire la taille ديال الماتريس ديالنا et plus et inférieur strictement à 3 oui ou non. bien donc هنا في هذه الحاله نقول لي باغ اكزومبل اف tout simplement là كان m par exemple ici on teste على ligne mi. ok هنا ici bien sûr colonne par exemple 0 égale نكوبي هذه كيساوي bien sûr mi 1. ok et en même temps et attention نفس الشيء هاد bien sûr mi 0 égale mi 1 و même temps كتساوي mi 2. وعندنا واحد troisième كونديسيون خصنا نزيدوها اللي هي ان خاص تو سامبلومون هاد ام اي ا ديفيرون زيرو. اتونسيون لو كانت ايكال زيرو في هاد الحاله راه بيان سور راه اصلا ديجا في الاول الماتريس فيها زيرو متفقين. في هاد الحاله ديريكتومون نقول لي ريتورن دونك ريتورن كوا باغ اكزومبل يعني تو سامبلومون هذاك الجوور راه ربح. نفس الشيء غنديرو بيان سور مع لي كولون. يكفي انني باغ اكزومبل ici غندير بيان سور ici 0 و ici i pardon ici i et ici 0 ici غيكون بيان سور 1 et ici i. ok ici i et ici 0 ici i et ici 2 ici i et ici 0 متفقين. بيان دونك نفس الشيء بيان سور ريتورن 1. دونك بقى لي الدياغونال مباشره حيت عندي غير دياغونال واحد اف تو سامبلومون الا كانت ام دو كوا دو 0 ايغال ام. دونك ندير واحد كوبي ici لهذا ام دو 1 1 et donc égal à m de
2 et bien sûr déférons à 0. متفقين؟ bien. Donc في هذه الحالة bien sûr aussi retourne 1 et la même manière بالنسبة l'inverse ديال diagonale. c'est-à-dire غتكون bien sûr عندنا هنا لاحظوا معايا شنو كيكونوا هنايا. l'indice اللي غيكون هنا في رأيكم 9 و 3. شوفوا لي زانديس غتكون هنا 0 2. OK 0 2 0 2 égale bien sûr m à 1 et aussi m02 égale à m2 0 et bien sûr m02 déférent à 0. donc في هذه الحالة retourne 0. si tout simplement دار هاد لي تيست كاملين وما لقى حتى شي وحدة فيهم donc غيدير retourne quoi 0 c'est-à-dire راه باقا اللعبة ما كملتش. OK bien. donc صاي donc نجيو bien sûr نتيستيو bien sûr هادشي bien. donc هادي bien sûr غنتيستيو على هاد لا فونكسيون هي اللي غتيستي لينا فين غنديرو bien sûr في لا بوكل فور غنقول لي اف tout simplement directement tout simplement الا كانت هادي bien sûr ici la m égale à 1 donc في هاد الحالة bien sûr الجوج راه غاني. OK donc في هاد الحالة tout simplement شنو غنقول لي بأن نكتب لي واحد الميساج print f donc parenthèse les accolades غنقول لي par exemple le joueur donc le joueur numéro pourcentage d et gagnant. OK donc et le gagnant. donc OK bien retour à la point de virgule else c'est-à-dire la fonction retourne il y a في هذه الحالة else ما غترجعني la fonction 0 donc ce cas c'est-à-dire ما غيكون والو. bien dans ce cas là bien sûr test gagnant ou bien sûr باش نحبس الخدمة صاي يعني لو ربح واحد tout simplement خصها تحبس donc هنا غندير retourne 0 ديريكتومون. OK يعني صافي تحبس. متفقين يعني ان فوا غيلقى واحد الجوج ربح غيحبس. OK bien else واش هاد الكا ديال else غنحتاجوها نو وي شتي وي donc pourquoi le joueur numéro donc else donc je pense هاد الكا ما غنحتاجوهاش donc نحيدوها احتاجينا نشوفوا واش غنحتاجوه ولا لا. donc tout simplement الهدف ديالنا هو شكون اللي يربح. OK bien sûr فاش غيكمل البوك c'est-à-dire راهم تعادلوا. OK سوا غي واحد يربح سوا غيكون التعادل. OK bien ici par exemple bien sûr صاي donc درتو لكم تيست يعني كنتيستيو tout simplement على الوايل bien sûr ان فوا يوصل ل 9 يفوت 9 يديباسي 9 غيحبس يعني c'est-à-dire صافي البوك غيحبس. bien donc صاي donc تيستيو هادشي bien sûr في الكا ديال bien sûr فاش غيخدم لي لا بوكل وما غاديش حتى واحد ما غيربح يعني هاد الغوتورن زيرو علاش كنديروها c'est-à-dire لا فونكسيون برينسيبال مين حبسي صافي راه كملتي. متفقين يعني ان فوا غيلقاو لاعب دونك غيحبس سينو في هاد الحاله غنخرجوا من لا بوكل ديالنا وغندير لي بيان جي باغ اكزومبل ميساج بان راه اللعابه تعادلوا. OK print f directement نقول لي باغ اكزومبل le joueur مثلا donc le joueur 1 et le joueur 2 sont par exemple égalité ou là sont à égalité sont à égalité. On dit les actes bien sûr. OK bien donc ici on a i ça ferait bien point donc retour à la ligne. ça y est donc tester واش عندنا vrai ou là donc نديرو l'exécution. oui ici l'égalité pardon aussi كذلك هنا